على بالي ما جربتوهاش من قبل هكذا. اليوم جبت لكم التشكتشوكه تاع المحلات اللي يخدموا بها بلا دجاج وبلا لحم وبكميه كبيرة وبحجم عائلي وبزاف بنينه، وزيد ما تجيكمش كامل ناشفة. انا التشكتشوكه ما نحبهاش ناشفة، خبوها في عينيكم هاد الوصفة. نحتاجوا 3 حبيبات تاع البصل، 3 حبيبات تاع الطوماطيش، 2 ريصان تاع الطرشي اللي كان عندكم، 3 سنات تاع الثوم، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، شوية كمون وفلفل عكري. هنا عندي نص مغرفه طوماطيش تاع الباطه. هنا كيما راكم تشوفوا قليت المكونات تاوعي كامل مليح وخليت هذيك التشكتشوكه على نار قليله الطيب. وهنايا التشكتشوكه انا ما نزيد لهاش كامل الماء، طيب هذاك الماء تاعها. وهنا بعد ما طابت هذيك التشكتشوكه تاعي حطيت لها هذيك ال courgette اللي كنت قليتها. كنت قليت كيف كيف 3 حبيبات تاع البطاطا قطعتها مربعات. انا كانوا عندي 4 حبيبات تاع البيض. اسمعوا مليح واش درت. انا درت 3 بياض البيض وحبه تاع البيض كاملة وزدت شوية تاع المعدنوس، خلطتهم ورميتهم كيما راكم تشوفوا. à la fin كامل حطيت 3 صفار هذوك باش يجي ديكور شباب ويطيب هذاك الصفار من الفوق. شوية fromage râpé، ما تكثروش بزاف باش ما يروحش ال goût تاع التشكتشوكه تاعنا. شوفوا راح تجربوها ونقول لكم بلي راح تتخاطفوا عليها من كثرة البنه، parce que بزاف سهلة واقتصادية. جربوها ودعوا لي دعوه الخير. سلام.